نبدأ معكم أول يوم في العام الهجري الجديد، ونبدأ معكم أيضا الحوار مع دكتور محمد وهدان وبطبيعة الحال عن الهجرة. أهلا بحضرتك معنا يا دكتور، وكل سنة وحضرتك طيب. أهلا وسهلا، مرحبا، كل عام وأنت بخير، وكل سنة وكل السادة المشاهدين بخير، وكل العالم الإسلامي بألف خير، وكل العالم بألف خير إن شاء الله. تمام. دكتور وهدان، لماذا كانت الهجرة وماذا تعني الهجرة؟ ولماذا نصر الله سبحانه وتعالى سيدنا محمد بخيوط من العنكبوت، وكان أولى به أن يأتي له ببراق ليذهب به إلى المدينة؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، سبحانه خلقنا ورزقنا وأعطانا من الخير ما لا يعد ولا يحصى، وصلاة وسلاما يليقان بمقام سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، القائل في الحديث الشريف: جاءني جبريل وميكائيل عليهما السلام في المنام، فقال جبريل: يا ميكائيل زن محمدا بعشرة من البشر، فوزنني بعشرة من البشر فرجحت بهم، فقال جبريل: يا ميكائيل زن محمدا ب100 من البشر، فوزنني ب100 من البشر فرجحت بهم، فقال جبريل: يا ميكائيل زن محمدا ب1000 من البشر، فوزنني ب1000 من البشر فرجحت بهم، فقال جبريل: يا ميكائيل والله لو وزنت الحبيب محمدا بأهل السماوات وأهل الأرض لرجحت كفة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فالسؤال الأول: لماذا كانت الهجرة؟ كانت الهجرة لأن النبي صلى الله عليه وسلم مكث 13 عاما في مكة المكرمة يدعو قومه إلى عبادة الله، قدم لهم قارورة الدواء لكل أوجاعهم وأسقامهم وأمراضهم، ومع ذلك ردوا عليه أبشع وأشنع رد ولم يدخلوا في دين الله، مع أن الرسول قال لهم: قولوا لا إله إلا الله. فأصبحت مكة المكرمة بيئة غير صالحة للدعوة الإسلامية، فكان لابد من الهجرة. ثم لماذا كانت الهجرة؟ للتأكيد على عالمية الإسلام. حيثك عارفة لو أن النبي عليه الصلاة والسلام مكث في مكة لقيل إنه نبي محلي أرسل إلى قومه فقط، ومن المعروف أن كل نبي كان يرسل إلى قومه، أما النبي صلى الله عليه وسلم فقد أرسل إلى كل الناس، وأن رسالته رسالة عالمية، وأن دينه آخر الأديان السماوية، وأن القرآن الذي نزل عليه هو آخر إرسال السماء إلى الأرض. فكان لابد أن ينتقل النبي إلى المدينة المنورة ليؤكد لنا عالمية الإسلام. الرسول عليه الصلاة والسلام حاول مع أهل مكة فقذفوه بالحجارة، حتى عندما ذهب إلى الطائف كما نعلم جميعا قذفوه بالحجارة، حتى عندما ذهب إلى بني سليم يدعوهم إلى عبادة الله ردوا عليه أبشع وأشنع رد. فكان لابد من هذه الهجرة المباركة للانتقال بالدعوة الإسلامية إلى مرحلة جديدة، وأن المسلم إذا ضاقت به الدنيا في أرض ما فإن عليه أن يذهب إلى أرض أخرى، فسوف يأتي الله سبحانه وتعالى بالفرج. أما الشيء المهم جدا، نحن نقول يا أستاذة هبة: سبحان من نجى موسى في التابوت، سبحان من نجى يونس في بطن الحوت، سبحان من حفظ حبيبه محمدا بخيط العنكبوت. لماذا نجاه الله عز وجل بخيط العنكبوت؟ إن الله سبحانه وتعالى على كل شيء قدير، كما فعل به في رحلة الإسراء والمعراج. كان الله قادرا وهو على كل شيء قدير أن يأمر البراق فينقل النبي عليه الصلاة والسلام من بيته إلى المدينة في التو وفي اللحظة. لكن لماذا نصره الله بخيط العنكبوت بأضعف جندي؟ ليه؟ عشان يعلمنا إحنا درس مهم جدا، وهو أن الله سبحانه وتعالى يجعل سره في أضعف خلقه، وأن الله سبحانه وتعالى قادر على أن يذل أقوى خلقه بأقل جنده، وفي الوقت نفسه فإن الله سبحانه وتعالى قادر على أن ينصر أضعف عباده بأقل جنده، وهو على كل شيء قدير. وفي هذا درس عظيم لنا. إذا ضاقت علينا الدنيا فنقل يا الله، إذا ضاقت عليك الدنيا أيها المشاهد الكريم فقل يا الله، إذا ظلمك أحد الظالمين فقل يا الله، إذا أصبحت فقل يا الله، إذا أمسيت فقل يا الله. دائما وأبدا الجأ إلى رب واحد هو الله عز وجل الواحد القهار. الله سبحانه وتعالى نصر حبيبه محمدا بأضعف جنده، وهو خيط العنكبوت الذي قال الله عز وجل عنه: مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. حضرتك الإعجاز اللغوي والإعجاز البلاغي، كل الإعجاز في كلمة اتخذت. لماذا قال الله اتخذت؟ لماذا لم يقل كمثل العنكبوت اتخذ بيتا؟ اتخذ هو بيتا. ولماذا قال الله
اتخذ ولم يقل بنى أو بنت بيتا. ليه؟ قال العلماء اتخذت بتاء التأنيث لأنه أثبت علماء الحشرات أنه في دنيا العناكب الأنثى هي المسؤولة عن إعداد عش الزوجية. المرأة هي في عالم البني آدمين الرجل مسؤول عن إعداد عش الزوجية، يجيب كل حاجة، لكن في عالم العناكب المرأة هي المسؤولة عن بناء البيت، الأنثى هي المسؤولة عن بناء البيت. ولذلك يقول الله تعالى اتخذت ولم يقل بنت. ليه؟ لأن العنكبوت قد تبني البيت وقد تستيقظ مبكرا فتستولي على بيت جارتها. وصدق الله العظيم عندما قال إن بيت العنكبوت ده بيت رعب وبيت فزع وبيت هلع. لماذا؟ لأن زي ما حضرتك عارفة الذكر لا يقرب الأنثى إلا مرة واحدة، ثم ذلك تقتله شر قتله، وحتى البيض بيضها وأولادها إذا لم يخرجوا فورا من هذا البيت فإن الأمة تأكلهم. وصدق الله العظيم إذ يقول وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. وفي هذا درس عظيم لنا أن نثق في طلاقة قدرة الله. أما يكون عندنا أزمة أو يكون عندنا مشكلة لابد أن نلجأ إلى الله وأن نعتصم بحبل الله المتين. تمام. طيب خلينا نتابع تفاصيل هذه الهجرة. لماذا هاجر سيدنا عمر بن الخطاب جهرا ولماذا كان سيدنا رسول الله سرا؟ نعم، سيدنا عمر بن الخطاب عندما أراد أن يهاجر أمسك سيفه وقال أنا مهاجر، من أراد أن تثكله أمه أو يتم ولده فليأتني بسفح هذا الوادي. وخرج هو بنفسه مهاجرا وأعلم الجميع بذلك. لكن النبي عليه الصلاة والسلام خرج مهاجرا سرا. فهل كان عمر بن الخطاب أشجع من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ لا والله. إن الرسول عليه الصلاة والسلام هو سيد الشجعان، أشجع الشجعاء النبي عليه الصلاة والسلام. وكان النبي يقول أنا النبي في الحرب، كان يقول أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. لكن عمر لو أن عمر هاجر وأوذي أو قتل مثلا موت شخص عادي من الأمة، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم الله يريد أن يعلمنا درسا أنه ذو مقام عظيم وذو مكانة عظيمة وأن عليه أن يحتاط وأن يفعل كذا وأن يفعل كذا. ده درس مهم لينا إحنا. الرسول صلى الله عليه وسلم كان في منتهى الشجاعة ولكنه خرج سرا ليؤكد لنا ضرورة الحيطة وضرورة الحذر، وما يكون عندنا مشكلة أو موضوع أن احنا نتدبر هذا الموضوع وأن نعقل. لكن الله سبحانه وتعالى الرسول في الإسراء والمعراج أتى له بالبراق وزعم به إلى عالم الملكوت الأعلى. هنا في هذه الرحلة التخطيط البشري وأن الرسول صلى الله عليه وسلم يفعل ذلك بنفسه ويخطط للهجرة كمعركة حربية ويضع صلى الله عليه وسلم الرجل المناسب في المكان المناسب. الرسول صلى الله عليه وسلم خطط الهجرة كمعركة حربية. اختار النبي صلى الله عليه وسلم رجلا مسؤولا عن الاستخبارات. اختار النبي صلى الله عليه وسلم رجل الذي ينام مكانه. اختار النبي صلى الله عليه وسلم من الذي يرافقه في هذه الرحلة. اختار النبي صلى الله عليه وسلم وزيرا للتموين والإمداد لسلاح الإمداد وهي السيدة أسماء. اختار النبي صلى الله عليه وسلم يا أستاذ هبة واحد خبير بطرق الصحراء غير مسلم. ودرس الدليل هنا كان غير مسلم. نعم، الدليل عبد الله بن وريقط لم يكن مسلما. ازاي الرسول يؤمنه صلى الله عليه وسلم ويديله الناقة هو سيدنا أبو بكر الصديق ويقول له انتظرني في المكان الفلاني بعد 3 أيام، وكان يثق فيه ثقة عظيمة جدا. ودرس مهم جدا على أهمية التعايش السلمي بين الناس كلها بصرف النظر عن عقيدتها وعن انتماءاتها الدينية. حضرتك قلت كل الدروس يعني في نقاط بسيطة، كل الدروس التي ممكن أن نستفاد بها في الهجرة. يعني سيدنا رسول الله تعامل مع الهجرة كأنها معركة حربية. نعم. والحقيقة هو نفذ كل الفنون الحديثة التي نراها الآن. نعم. كل الأمور المعاصرة. خلينا ناخد نقطة. نعم. لو هنتكلم عن الدروس المستفادة، كان هناك حسن تخطيط. نعم. هل يمكن أن نقول إدارة جيدة للتخطيط؟ نعم صحيح. نلقي الضوء على هذه النقطة. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم يعني اختار عبد الله بن وريقط ليكون دليلا. طيب. اختار النبي صلى الله عليه وعلى اله وسلم سيدنا عامر بن فهيرة قائدا لسلاح الاستطلاع. تمام. كان دوره ايه؟ كان دوره الاستطلاع، معرفة اخبار قريش واهل قريش ويقولوها لرسول الله صلى الله عليه وسلم والتوميع على رسول الله. الرسول ماشي في الصحراء كان يمشي بالغنم فيضيع اثار اقدام رسول الله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين.
اختار الرسول سيدنا علي ينام مكانه، وده درس مهم جدا. ازاي هو ايه حكمتها كان من الممكن. نعم، ايه حكمتها يا دكتور؟ حكمة ايه؟ ان ينام سيدنا علي مكان ان يقول لاهل قريش ان الرسول ما زال موجودا، وذلك الرسول خرج من بينهم صلى الله عليه وسلم وهم واقفون بالباب ومتاكدون ان الرسول ما زال موجودا في داخل البيت، ولكن سيدنا علي شجاعه منه، كان ممكن حد يدخل ويقتله، لكنه ده دليل على حاجه مهمه جدا، ان المسلم بقى لما يحب ربنا ولما يحب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لما الايمان بقى يملا القلوب، المؤمن يعمل اي حاجه ابتغاء مرضات الله وابتغاء طاعه الله سبحانه وتعالى، وهو متاكد ان الله سبحانه وتعالى لن يخذله ابدا. النبي عليه الصلاه والسلام زي ما حضرتك تفضلت وذكرت وضع الرجل المناسب في المكان المناسب، اختار السيده أسماء بنت أبي بكر الصديق لتكون قائدا لسلاح الإمداد والتموين، الأكل والشرب، فكل واحد كان له دور مخصص، حتى المرأة كان لها دور مهم جدا في هجرة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ولما نيجي نسقط ده على واقعنا المعاصر هنلاقي عندنا مشكلة كبيرة جدا يا أستاذ، أننا لا نضع الرجل المناسب في المكان المناسب، ولا نأخذ بالأسباب، والحاجة الثالثة أننا نهتم جدا بأن نأخذ أهل الثقة وليس أهل الخبرة، ودي مشكلة كبيرة جدا. عندنا مثل يقول لك ادي العيش لخبازينه، لا احنا ما بنعملش كده، احنا بنجيب اهم شيء اهل الثقه، ده نحترم الكفاءات، لكن اهل الخبره لا. شوف الرسول بيعلمنا درس مهم جدا، كان من الممكن يقول لك ازاي اجيب واحد غير مسلم ويبقى معايا دليل، لا اختاروا ليؤكد لنا ان احنا لازم نختار اهل الخبره، لابد ان نعطي العيش لخبازيه، لابد ان نحترم التخصص. مشكلتنا ان الامور تسير بطريقه عشوائيه تغضب الله سبحانه وتعالى. يعني حضرتك لازم ندعو ان الناس تقرا تفاصيل الهجرة بتمعن. نعم، عندنا مشكلة كبيرة جدا سيدتي الفاضلة، أن كثيرا منا لا يقرأ وأن كثيرا منا لا يفهم الدروس والعبر والمستفادة. لابد أن نعيد قراءة الهجرة النبوية، لازم نعلم كل أب قاعد مع أولاده النهاردة، ده أعظم احتفال بالهجرة اللي يسعد سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في هذا اليوم، إن احنا نقعد نعلم أولادنا هجرة كيف هاجر رسول الله، والدروس المهمة جدا. أعتقد أن مصر هذه الأيام في حاجة ماسة إلى درس مهم جدا في الهجرة يا أستاذ هبة، وهو بناء البيت من الداخل. الرسول بنى البيت من الداخل زي بعد ما راح هناك، احنا بقى ازاي نبني مصر الداخل واحنا عملنا ثوره عظيمه جدا وجميله جدا، وازاي نبني بقى البلد من الداخل. طب خلينا يا دكتور نشوف كيف تمكن او كيف استطاع سيدنا رسول الله ان يبني اسس مجتمع سليمه في المدينه عندما هاجر من مكه الى المدينه، كيف كانت البدايه؟ كيف وضع هذه الاسس؟ الرسول صلى الله عليه وسلم بدأ اول اساس بدأوا العدل والمساواة بين الناس جميعا ومحبة الناس جميعا. الرسول لما وصل المدينة قالوا له يا رسول، كل قبيلة تقول له تعالى إلى العز والمنعة، تعالى يا رسول الله إلى العز والمنعة، كل قبيلة عايز تاخد الناقة بتاعته ليه؟ الرسول ما جملش ده على حساب ده، لكنه صلى الله عليه وسلم قال دعوها فإنها مأمورة. حتى ناقة رسول الله وسيبها كانت ناقة مأمورة، ناقة النبي مأمورة. وبركة الناقة فين؟ في مكان منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم الآن في المسجد النبوي المبارك. فلما بركت الناقة أخذ النبي متاعه وذهب إلى بيت أبي أيوب الأنصاري، وقعد الرسول صلى الله عليه وسلم في الدور الأرضي. أبو أيوب قال له يا رسول الله ما ينفعش نقعد إحنا فوق منك وأنت تقعد في الدور الأرضي، قال لا، لابد حتى أستقبل الناس أجلس في الدور الأرضي. بيقول لك إن هم مرة كان عندهم قلة كده مليانة مية، حاجة زي قلة مليانة مية، فسقط منها ماء، جابوا قطيفة كانت عندهم وقعدوا يحوشوا بها المية حتى لا تسقط على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكانوا كل يوم بيعملوا حاجة عظيمة قوي، كانوا كل يوم يطبخوا ويبعتوا القص على رسول الله، فيأكل الرسول ثم يعيد إليهما الباقي هو وزوجه، فيأكلا بركة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ففي يوم جابوا لسيدنا النبي قصعة كده وحطوها قدامه، لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم منها شيئا، فاستعجبوا يا رسول الله لماذا لم تأكل من هذا الطعام؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام إن به ثوما وبصلا، في توم وبصل. قالوا يا رسول الله أحرام هو؟ هل البصل والتوم ده حرام؟ قال عليه الصلاة والسلام لا، ليس حراما، ولكني أناجي من لا تناجون، إنه ينجي به عليه السلام. ثم قال عليه الصلاة والسلام أميتوه بالطبخ، أميتوه بالطبخ. الرسول صلى الله عليه وسلم عندما وصل إلى المدينة المنورة احترم كل الناس بصرف النظر عن انتماءاتهم، وده مهم جدا. أنا عايز أرتب البيت بتاعي من الداخل دلوقتي، لازم أحترم كل الناس وأدي للناس كلها بصرف النظر عن عقيدتهم حق المواطنة، أن يكونوا مواطنين صالحين. سواء عمل مع اليهود اتفاقية لهم ما للمسلمين وعليهم ما على المسلمين، اتفاقية للتعايش السلمي. بل هقول لك أعجب ما هو أعجب من ذلك، سيدنا النبي لما وصل المدينة وجد اليهود كما ورد في الحديث الصحيح،
وجد اليهود يصومون في يوم عاشوراء وهو يوم 10 من محرم. تمام. فسأل النبي عليه الصلاة والسلام لماذا تصومون في هذا اليوم؟ فقالوا له ذاك يوم نجى فيه الله عز وجل نبيه موسى عليه السلام وأغرق فرعون وملأه. فقال النبي عليه الصلاة والسلام، شوف احترام النبي للآخر، ما قالش بقى ازاي موسى يصوم، موسى كان ربنا جاء انا مالي ومال موسى اعمل ايه يعني، لا ده انا رسول ونبي وانا افعل ما اريد. لكن النبي احترم الاخر، احترم كل الانبياء. ودرس مهم لنا كلنا ان المسلم يا جماعه ما يبقاش مسلم حقيقي الا اذا امن بكل الانبياء وبكل المرسلين، الا اذا امن ب25 نبي ورسول ذكروا صراحه في القران العظيم. امن الرسول بما انزل اليه من ربه والمؤمنون كل امن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين احد من رسله، وقالوا سمعنا واطعنا غفرانك ربنا واليك المصير. الرسول لما راح هناك لهم بيصوموا يوم عاشوراء، لماذا تصومون هذا اليوم؟ نجى فيه الله نبيه موسى. عمل ايه سيدنا النبي؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام نحن أحق وأولى بموسى منكم، فصامه وأمر المسلمين بصيامه. درس مهم جدا لبعض الناس المتعصبين، بعض الناس المتشددين الذين يعني احنا عندنا في المجتمع المصري عندنا الاخوه الاقباط ونحن ايضا، وعندنا بعض اليهود، وعندنا بعض الذين يعيشون في المجتمع، لهم جميعا حق المواطنه. وهذا هو اذا اردنا ان ننجح في ان نرتب هذا البيت من الداخل كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم. النبي نجح في ترتيب البيت من الداخل يا استاذ هبه عندما اقام الاخوه الانسانيه. احنا عايزين بمعنى ايه يا دكتور اخوه انسانيه؟ الاخوه نوعين، في اخوه ايمانيه قال الله عنها في سوره الحجرات انما المؤمنون اخوه. تمام. والاخوه الانسانيه ان احنا كلنا اولاد ادم، في اخوه انسانيه بيننا، الحاجه المشتركه كلنا اولاد ادم يعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. الاخوه الايمانيه نجح النبي في تحقيقها عندما اخى بين المهاجرين والانصار. تمام. لدرجه انك تعجبين حينما تعلمين ان رجلا من الانصار اهدي اليه راس شاه، واحد بعت له راس ايه؟ شاه. شوف الايمان بيحلي، المؤمن دايما حلو، ملهاش علاقه بقى بالبياض ولا بالسمار ولا بالطول ولا بالقصر والزيبه، المؤمن دايما حلو. سيماهم على وجوههم، وسيماهم على وجوههم من اثر السجود. فاهدي اليه راس شاه، لحمه راس. فقال لا، لحمه راس حاجه صغيره يعني، قال انا ما استاهلهاش، جاري فلان اولى بيها. ما قالش بقى ده انا اكلها وحتى لو مش هاكلها خليها لبكره، لا، الجاري فلان اولى بها، اثر بها الجار. الجار قال لا ده انا ما استاهلهاش، ده جاري فلان اولى بها، فعتها للجار الثاني، الجار الثالث قال لا ده انا لا استحقها، الجار الرابع استحقها، وظلت تنتقل بين 7 دور حتى عادت الى صاحبها الاول باذن الله سبحانه وتعالى. هي دي الاخوه الايمانيه. صحيح. عايزين ندي نموذج، عايزين نحقق الاخوه الايمانيه في بيننا كمصريين اذا اردنا ان نبني مصر من الداخل. تصوري حضرتك سيدنا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، جاءه رجل صاحب مصلحه، صاحب حاجه، وقال له انا عايزك في مشوار معايا. فسيدنا ابن عباس كان معتكفا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم، التكبيره ب1000 تكبيره والتسبيحه ب1000 تسبيحه والصلاه ب1000 صلاه، ومع ذلك ترك الاعتكاف وخرج مع الرجل ليقضي له حاجته. فلما قضى له خرج معاه، الرجل استعجب وقال له الله لماذا تفعل معي هذا؟ فقال له سمعت صاحب هذا القبر واشار الى رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من مشى في حاجه اخيه كانت خيرا له من اعتكاف 7 سنين. فياريت احنا كده يخدم بعضنا بعضا، لازم نضلل على اهلنا، لازم نتعاون على البر والتقوى، لازم نحقق الاخوه الايمانيه بيننا. طب ما ينقصنا الان في مجتمعنا او ما نحتاج اليه في مجتمعنا ايه؟ يعني لو قرينا كيف او يعني تفحصنا ما قام به سيدنا رسول الله في بناء اسس سليمه لمجتمع سليم في المدينه، ايه اللي ينقصنا حاليا مقارنه بما فعله رسول الله؟ ينقصنا اشياء كثيره جدا. ينقصنا اولا ان نعمل لمصلحه هذا البلد. كل الصحابه في عهد رسول الله ما كانش حد بيشتغل لمصلحته الشخصيه. دلوقتي سيدي انت تجدين احزابا وفرقا وجماعات، كل حزب ما لديهم فرحون، كل امه بتلعن اختها، كل واحد عايز مصلحته، كل واحد يزعم انه هو الفريق الصح او الفريق الناجي والباقي كله على خطا. لم نعد نعمل لمصلحه مصر ولا لمصلحه هذا البلد، مع اننا جميعا في قارب واحد. اذا نجونا كمصريين نجونا جميعا، واذا غرقنا لا قدر الله غرقنا جميعا. لكن كل حزب
عايز ياخد التورتايه لوحده، كل فرقه عايز تزعم انها هي الناجيه وان غيرها بعيد عن منهج الله سبحانه وتعالى. اذا اردنا ان احنا نؤسس المجتمع الفاضل، مجتمع من الداخل، لازم يا استاذ هبه يعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه، كلنا يشهد ان لا اله الا الله، كلنا نوحد الله سبحانه وتعالى. سيدتي قبلتنا واحده، ديننا واحد، قرآننا واحد، رسولنا واحد، ربنا واحد، هو الله عز وجل الواحد القهار. أنت الآن تستمعين إلى أشياء عجيبة جدا، إلى فتاوى كثيرة جدا صحيح. تحاول أن تمزق هذه الأمة أو تلهينا عن أمور هامة في الوطن، أو تلهينا عن أمور هامة. عندما تجدين فتوى تقول إنه يجب هدم الأهرامات والبهول، هذا كلام لا يصح ولا يجوز أن يقال هذه الأيام على الإطلاق، وهذا كلام فيه خطأ كبير، وليس من حق أحد أن يفتي في دين الله بغير علم ويقول أقوالا عجيبة تفسد هذا المجتمع. يعني أنا وذلك مهم جدا مجمع البحوث الإسلامية يطلع قرار يقول فيه أن الفتوى للمتخصصين وحدهم. أنا لو جيت دلوقتي ولبست بدلة على رتبة لواء أو عقيد أو عبيد ومشدها في الشارع، أكيد هتسأل والناس هتحاسبني أنت ليه لبستها. لكن لماذا أصبح الدين وكلاء مباحا؟ كل واحد يلبس عباية الدين ويقول فيه. وبعدين اللي بيقول نهدم هذا المكان، نهدم الأهرامات ده، يعني عمرو بن العاص مش جه فتح مصر يا أستاذ هبة؟ تمام. ألم يأتي عمرو بن العاص لفتح مصر؟ مش جه الراجل وفتح مصر؟ ما كانتش الاهرامات دي موجوده وابو الهول ما كانش موجود ولا كانوا موجودين؟ كانوا موجودين. هل هو اكثر ايمانا واسلاما من عمرو بن العاص؟ لماذا لم يهدمها عمرو بن العاص؟ يقول لك نهدم لانها كانت تعبد من دون الله. يا اخي مين اللي قال لك انها حتى لو فرضنا تعبد من دون الله؟ طب ما في ناس بيعبدوا الشمس، نقول للشمس بقى خلاص طب ما في ناس كانوا بيعبدوا النيل ويلقوا فتاه في النيل في كل سنه، تعالوا بقى نهدم النيل. ينفع الكلام ده؟ هذا كلام لا صح يا جماعه. يعني نريد ان نبني هذا البلد، تعبنا من الكلام والله يا استاذه. بمناسبه نريد الفعل، نريد الانتاج، نريد العمل. ولكل من يشاهدنا الان يا جماعه، والله مصر ما عادتش عايزه متحدثين، فما اكثر المتحدثين صحيح. ولم تعد في حاجه الى دعاء فما اكثر الدعاء، ولم تعد في حاجه الى متكلمين فما اكثر المتفلسفين في مصر. ولكن مصر الان تحتاج حقيقه الى اصلاحيين. يا استاذه عايزين نصلح، عايزين اصلاحيين، عايزين محمد عبده، عايزين جمال الدين الافغاني صحيح. عايزين حد ياخد من كتاب الله وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ويصحح. عايزين فكر مستنير يا دكتور. نعم. عايزين فكر مستنير. نعم، نريد فكرا مستنيرا يبني هذا البلد. الامه لا تتقدم بالجدل، هذا الجدل العقيم اللي انت شايفاه دلوقتي، ولا بهذا الكلام اللي تعبنا كلاما حول التاسيسيه وحول كذا، وكل واحد عمال يفتي. لابد ان نترك هذا الامر لاهله، لابد ان نحترم التخصص. الرسول احترم التخصص واحترم اهل الخبره لما جمع عبد الله بن وريقط وجعله دليلا له. الرسول صلى الله عليه وسلم بنى دوله جميله جدا وهو حديثه جدا لما احترم الانسان نفسه ايا كانت ديانته ايا كانت عقيدته. تخيل حياتك سيدنا معاويه بن ابي سفيان لما جاله واحد وقال له استحلفك بالرحم الذي بيني وبينك الا قضيت حاجتي. قال له يا راجل انت من ال سفيان قريبي يعني؟ قال له لا. قال له طب انت من العرب؟ قال له لا. قال له طب انت من قريش؟ قال له لا. قال له يا رجل فاي رحم بيني وبينك؟ لا انت من ال سفيان ولا من قريش ولا من العرب. فقال له الرجل رحم ادم عليه السلام، رحم الانسانيه، رحم ادم. فبكى معاويه وقال والله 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 إنها لرحم مجفوة ولا أكونن أول من يصلها وقضى للرجل حاجته بإذن الله سبحانه وتعالى. طيب دكتور وهدان، قبل ما نختم بس حوارنا مع حضرتك، كيف نحتفل بعام هجري جديد؟ أنا أعتقد أن يعني احتفالاتنا بهجرة رسول الله احتفالات ننظر فيها للقشور. نحن نرى سرادقات منصوبة أو لعبة حلوى أو نقعد ناكل ونشرب مع بعض، ولكن أريد أن أقول لك يا أستاذة هبة الأمم تحتفل بذكرى عظمائها. لماذا؟ لماذا تحتفل الأمم بذكرى عظمائها؟ نأخذ عظة. نعم، تحتفل الأمم بذكرى عظمائها للإشادة بأعمالهم. والحبيب صلى الله عليه وسلم في رأيي ليس في حاجة إلى تكريم الناس له بعد أن كرمه الله عز وجل وأعلى مقامه ورفع ذكره. فمن قال أشهد أنه لا إله إلا الله لا يصح إيمانه إلا إذا قال وأن محمد رسول الله. أعتقد أننا نحتاج إلى أن نعيد قراءة هجرة رسول الله فنستخرج منها أسس مهم تفيدنا في حياتنا. ولا أعتقد أن هذا أسيبة هو الذي يرضي الحبيب صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين في ذكر هجرته. لقد تعبنا من كلام بقينا بنتكلم بين ظاهرة الكلامية، لكن عايزين بقى نطبق ده في الواقع. نريد أن نطبق الواقع. كل واحد دلوقتي بيحب سيدنا النبي فعلا عليه أن يلتزم بسيرة بما جاء في كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
عليه أفضل الصلاة والسلام. في نهاية لقائنا بنتوجه بالشكر للدكتور محمد وهدان الأستاذ بجامعة الأزهر، وكان حديث جميل عن الهجرة النبوية والدروس المستفادة من هذه الهجرة. شكرا لك يا دكتور، وإن شاء الله نشوف حضرتك الخميس القادم إن شاء الله. جزاكم الله خير. انتهت فقرتنا دلوقتي، هسيب حضراتكم مع فاصل وبعد كده نواصل فقراتنا والحديث مع دكتور هدى الكاشف الباحثة والداعية الإسلامية، والحديث بطبيعة الحال عن الهجرة وتحديدا دور المرأة في الهجرة والدعوة الإسلامية. خليكم معنا.